انت ما عندك اولاد؟ ما متزوجة. ما متزوجة. احسن. ها. والله. ليش؟ لو متزوجة اقدر اطلع، لو اقدر اوقف يمك. يعني ما تنصحين باللي يتزوجون؟ لا، انا بالنسبة لي ما. وشنو نصيحتك على هذا الوقت هذا والحياة وغلاة المعيشة؟ هسه نسوان هالوقت ما يرادن. ياخذها الرجال وتبقى كم شهر يمه، وشو يصير بالبيت تبلغ اهلها ويجون اهلها يقولوا فص عوفها. لان صارت عندنا ولد ويانا بالدائره 3 اشهر 4، هو بس هو امه يمكن وابوه واخوه، وجت امها كانت تقول له طلقها وطيها الاول والتالي. اها. والله واخذت بغداد يجون ويانا بامانه بغداد احنا بالخلاني. أي. الله يحفظكم ويحفظك امك والتالي ويخليك ذخر هالوليدات هذول كلهم ولدك. والله حبابين كلهم. الله يحفظك حجية. خاصة ذول جماعة الشيف السوري شو يردون اسوي لهم. الله يخليك. ايوه.